قراراتكم ليه من البيت؟ عشان عليا فلوس مأخره. كام؟ كان عليا 10,000 جنيه او اكتر. وايه اللي حصل؟ فهو طردني انا وابني وبنتي وجوزي وخد العفش بتاعي. خد العفش ليه؟ عشان الفلوس. خد العفش بتاعكم عشان الفلوس؟ عشان الفلوس. يعني انتوا مشيتوا من هناك بهدومكم؟ لا، واخد الهدوم. واخد كل حاجه؟ خد كل حاجه. طيب عيالك عندهم كام سنه؟ انا عندي بنت عندها 6 سنين، اختي واخداها مني عشان في مدرسه، وانا مش عارفه اصرف عليها، هي واخداها مني عشان تصرف عليها. عندها كام سنه البنت دي؟ 6 سنين. والطفل عنده كام سنه؟ عنده 11. 11 سنه؟ اه. شوفوا، ما يدوش السن دوت لان هو تعبان. حضرتك لما جريت عليه فلقيت ان هو عايز حاجات كتيره وانا معيش. طب ما تحكي لي كده حكايه حالته دي عباره عن ايه؟ عنده هزه، عنده كهربا زياده، ما بيتكلمش، ما بيعرفش يقول انا جعان، ما يعرفش يقول انا عطشان. ظهرت الاعراض دي كان عنده كام سنه ولا كان؟ كل ما مدى كل ما بيكبر كل ما بيزيد عليه حاجات. اول حاجه اكتشفتيها فيه كانت ايه؟ الكلام. ما بيتكلمش. ما بيتكلمش. ايه تاني؟ هو عنده هزه وبيجي له حاله تشنج. تشنجات؟ اه. ايه تاني؟ وعنده مشاكل كتيره قوي، بس انا معيش ان انا اجري عليه. طيب جوزك كان شغال ايه قبل ما تكتشف؟ كان شغال نقاش. عامل البيت. ولا عنده مكان؟ لا، عامل على باب الله. دلوقتي دلوقتي شغال بيمسح عربيات عشان ايه؟ يقدر يجيب لي فلوس ان انا اكل العيال معايا. طب ما لقيتيش مكان غير طلعه الدائره تنامي عليها؟ لا، ما لقيتش الا المكان ده، امن حاجه. وانت حضرتك شايفه. حضرتك كنت ساكنه فين قبل كده قبل ما تطردي؟ انا كنت ساكنه هنا في الطلبيه. طيب صاحب البيت عارف ان انت معاكي طفل مريض قبل ما يطردك؟ اه، وكان بيقفل عليه لما كنت انزل اشتغل امسح سلالم، كان بيقفل عليه لما اعيط له عشان يفتح لي اطلع اجيبه. قفل على ابنك؟ اه، بالاسم ده. عشان ايه؟ عشان الماديه، الفلوس. قفل على ابنك عشان فلوس؟ اه. يعني يعتبر حبسه في البيت؟ اه. قفل عليه كام ساعه؟ قلت له ده عيل مريض. قفل عليه كام ساعه؟ 3 ساعات. قلت له عيل مريض وسايباه من غير اكل وشرب، انا لسه جايبه له الاكل، جاي عشان اكله وامشي تاني. طيب اليوم اللي طردته فيه جيتي على هنا على طول ولا كنت قاعده في حته تانيه؟ لا، هنا على طول.